السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ حياكم الله جميعا. في هذا الفيديو الاخوان بغيت نهضر لكم على واحد l'application اللي رائعة رائعة جدا. هاد l'application فيها بعض الميزات اللي خصك ضروري تعرفهم، والاكثريه ديال الناس كاين اللي كيقلب على هاد الميزات وما عارفش يعني فين كاينين في الهاتف. وهاد الميزات الاخوان، هاد الميزات راه خصك ضروري تعرفهم. وهاد l'application راه كتكون في جميع الهواتف، سواء سامسونج، سواء اوبو، سواء ايفون. لهذا نوري لكم هاد l'application الاخوان، هي هادي مدير الهاتف. يعني بحال دابا سامسونج راه ما غاديش يطلع لك مدير الهاتف، غادي يطلع لك الحمايات الهاتف. انا عندي اوبو طالع ليا مدير الهاتف. المهم هذه هي l'application، السمية راه كتغير ديال l'application في الهواتف. المهم فاش كندخل هاد l'application الاخوان، اول حاجة اللي قلت لكم الاخوان في هاد l'application هي يعني الا عندك شي مشكل ولا شي فيروس في الهاتف، يعني الا عندك شي مشكل راه كيطلعوا لك هنا الفيروسات والمخاطر، لا توجد تطبيقات غير امنه. يعني الحمد لله ما عندي حتى مشكل في الهاتف، ما عندي حتى شي فيروس. هنا الا عندك شي تطبيق كيقول يعني شي تطبيق تعاود télécharger، يعني هذاك التطبيق فيه شي مشكل ولا شي حاجة، راه كيقول لك خصك تعاود télécharger. بحال دابا انا عندي 21 تطبيق بحاجة الى تحديد من جديد. هنا المساحة ديال التخزين ديال الهاتف ديالك، شحال وصلتي ديال 1 جيجا يعني اللي عامر عندك في التليفون، وشحال ديال 1 جيجا اللي عندك في التليفون. وهنا كنزل كندخل لهاد الادوات، هنا كيطلعوا لي فيها بعض الميزات الاخرين. بحال دابا اول حاجة الناس اللي كيبغيو يديروا القفل الابليكاسيونات، التطبيقات اللي عندهم في الهاتف، بحال الواتساب، بحال الانستغرام، بحال الفيسبوك، يعني كتبغي دير ليه القفل، يعني قفل التطبيقات. من هنا الى بغيتي تسد اي تطبيق عندك في التليفون، يعني باش ما يدخل ليه حتى واحد الا انت، من هنا كدير قفل. تاني حاجة الاخوان اللي هي استنساخ التطبيقات، هي هذه. يعني الا بغيتي مثلا انا عندي الفيسبوك بغيت ندير ليه استنساخ يوليو عندي جوج فيسبوكات، من هنا كدير استنساخ لاي application عندك في الهاتف. ثالث حاجة اللي مهمة بحال النسخ الاحتياطي، يعني الا بغيتي تفورماتي التليفون ديالك غير من هنا، عملية تثبيت من مصادر خارجية عفوا. المهم فاش غادي تدخلوا لهاد l'application الاخوان راه غادي تلقاو فيها بعض الميزات، فاش غادي تدخلوا لهم راه غادي تعرفوا كل حاجة لاش كتصلح. انا دابا قلت لكم غير هاد الميزات اللي مهمين بالنسبة للناس اللي كيقلبوا على هاد يعني على هاد الميزات، يعني كيقلبوا على هاد الطريقة باش يديروها. انا وريتها لكم الاخوان. يعني هاد l'application هادشي باش مزيانه، يعني اي حاجة بغيتي ديرها. بحال دابا الناس اللي كيديروا المونتاج، يعني فاش كيبغيو يشرحوا شي حاجة، بحال دابا تطلع عندك غير الصورة ديال الهاتف ديالك بحال هكا. الناس اللي كيديروا صناعة المحتوى، يعني فاش كيبغي يصور شي فيديو وطلع عنده الشاشة ديال الهاتف بحال هذا الشكل، راه من هنا الاخوان يعني طلع عندك الشاشة ديال الهاتف من هاد البلاصة. يعني هاد l'application راه اي حاجة غادي تحتاجوها راه غادي تلقاوها هنا ملي غادي تدخلوا ليها، وكاينه في جميع الهواتف. المهم هادشي اللي كان الاخوان في هذا الفيديو، نتلاقاو في الفيديو الجاي والله ولي التوفيق.